السلام عليكم لاتيم، مرحبا بكم معنا كما العادة دايما دي فيديو فيما يخص لي تيتو لي مانيوال لي زاستيوس لي موديفيكاسيون. دونك الفيديو تاع اليوم فيما يخص لو بيلون دو تراجي. دونك ابري 10000 كيلومتر شوفوا لي ستاتيستيك تاعنا تاع لا كوندويت. دونك انا عندي هنايا كليو 4 2018 ليميتد 1.5 ديسي لا 85 شوفو. دونك عندي لوبسيون تاع ليكو كوندويت في الميديا ناف، وعندي تانيك لي زانفورماسيون تاع لا كوندويت في لو طابلو دو بور، دونك في لافيشاج في الاخر. دونك دائما انايا شاك فوا دونك شاك 10000 ندير حسابات تاعي. دونك انايا دائما نخلي الكونتير حتى ل 10000 كيلومتر. دونك كيما راكم تشوفون بون راني ماشي بها 70500 كيلومتر اون تو، وراني ماشي لتحت 9911 كيلومتر هذيك. دونك باقي بريسك 90 كيلومتر على 10000 كيلومتر، وندير لا ريفيزيون تاع دونك لا فيدونج دو موتور بيان سور، شونجمون دويل فيلتر وكذا وكذا. دونك دائما نشوف انايا حساباتي. دونك نبارطاجي معكم هادو لي ستاتيستيك كيما راكم تشوفوا لهنايا. دونك كيما راه مافيشي هنايا. Donc on a la moyenne de la vitesse. Donc la vitesse moyenne c'est 40 km/h. Donc on a une conduite mixte. Donc on a des conduites en ville et en trajet. Donc hors ville et en ville. Donc la ville تمشي première, deuxième, قليل وين تمشي troisième. يعني في circulation كذا. وعندي trajet donc نمشي donc على كل حال نمشي 4e, 5e, beaucoup plus 5e. حتى vitesse 120 km/h, plus de 100 km bien sûr. La ville ما نمشيش plus de 30 km/h ولا 40 km/h. Voilà, هذه هي. Donc c'est la vitesse moyenne c'est 40 km/h pendant 10000 km bien sûr. Donc هنا عندي la distance parcourue يعني شحال من راني ماشي بها 9905. كاينه une petite différence de 5 km هنايا par rapport la distance اللي تكون مع la distance يعني الكيلومتراج ريال تاع لا فواتور اللي راهي ماشيتها كامل اللي هي الساعة شفناها سي 9911 كيلومتر، وهنا راهي افيشيها 9905. دونك هنا كاينه اون ديفيرونس تاع 5 كيلومتر. فوالا دونك هادي ما على باليش علاه. دونك هنا لوطونومي دونك انا على حساب بيان سور شحال عندي في الريزرفوار. دونك راني معمر جوبونس بريسك فوق النص تاع الريزرفوار. دونك عندي 510 كيلومتر هادي تمشيني اللي باقيه. هسه ندير كونتاكت. دونك فوالا بليس. دونك سي 2 تير هنا عندي 2 تير تاع ريزرفوار تمشيني 510000 كيلومتر. دونك نكملو. ولا الموين ديستانس لوطونومي الانستونطاني هذه كي تكون حابسه اللوطو ما تخدمش حتى تكون تمشي بليس دو جو بونس وي 30 كيلومتر فوق 30 كيلومتر تعطيك الانستونطاني شحال من لتر في 100 كيلومتر. دونك هذه انستونطاني ماشي ستابل. دونك لا موين هذه الناس اللي يهضروا عليها بزاف. دونك 5.7 لتر بار 100 كيلومتر راني نكونسومي 5 لترات فيرغول 7 في 100 كيلومتر. دونك هنايا كل واحد كيفاش يقولك انا تمشي راني نكونسومي 6 كاين اللي يكونسومي 7. دونك انا عندي 1.5 ديسي لا 85 شوف. دونك الايسونس والديزل ماشي كيف جماعه. دونك كاين اللي يقولك انا عندي 4.2 4.5. دونك الجماعه اللي عندهم 4.2 بيان سي راكم تمشوا في ا فيتيس ريدويت دونك موان دو 80 كيلومتر و سي بور سا تخرج لكم لا كونسوماسيون ناقصه بزاف. يعني ماكوش تطلعوا في التور مينوت يعني 1700 تور مينوت في الريجيم الموتور. دونك اللي عنده اون كونسوماسيون ميكست يلقاها اونتر 5.4 حتى ل 5.9. اللي راه فوق السيس دونك هنايا راهي كونسومي بزاف سكو في راهي الموتور راه يمشي بروميير دوزيام بوكو بليس ولا راه يطلع يخدم راه يمشي فيتيس الفي سكو في بليس دو 130 كيلومتر ولا بليس دو 120 كيلومتر. دونك ميم كي تطلع تمشي 5 120 130 كيلومتر راهي تكونسومي لك اجمع تور مينيت يطلع حتى 3000 تور مينيت. فوالا هذه فيما يخص. دونك هنا لا ديفيرونس ما بين هذيك وهذيك وهذيك. دونك هنا الكاربيرون دونك هنا ساعة ريزيرفوار شحال فيه 570 بليطو هنايا راني كونسوميت 570 لتر في البريسك في 10000. دونك هنا كي نقسمها على 100 كيلومتر تعطيني 5.7.
فوالا في 10570 في المية 5.7. دونك هادو هما. كي نروحو هنايا بيان سور للميديا ناف. دونك انا عندي هنايا عندي هنا لوبسيون تاع ليكو كوندويت، عندي هنا الموديل بيك، وعندي ليكو كوندويت راني ماكتيفيها في الميكوم تيست. الجماعه اللي ما عندهمش انا دايرين بليزيور فيديو عليها كيفاش ناكتيفوها، كيفاش تانستالي لو موديل بيك هذا عند الناس اللي مختصين بهذا الصوالح، يعني ديغنوستيك. دونك كيما راكم تشوفوا لهنايا لي ميم ستاتيستيك راهم يتافيشاو هنايا بالريزومي تاعهم هنايا. دونك 9900 كيلومتر، لا كونسوماسيون موين 5.7، كونسوماسيون توتال 570 لتر. دونك هنا لا فيتيس موين دونك حتى تمشي باش تافيشا سي 40 كيلومتر. وعندنا لا ديستونس سون كونسوماسيون 2600. دونك هنايا 2600 كيلومتر بريسك 3000. نعاود نشعله. دونك هنايا في 10000 راني ماشي بريسك 3000 كيلومتر سون كونسوماسيون، يعني بلا ما ناكسيليري، بلا ما نفعل على لاكسيليراتور. دونك هادي يسموها سكون ابل لونتيسيباسيون، يعني الانسان كيشوف اوبستاكل قدامه سي با لابان ماشي توخر كراعك من لاكسيليراتور تروح ديريكتومون للفران، بيدال تاع الفران تفريني. دونك هادي نو، دير حسابك على البعد، تنوخر كراعك على لاكسيليراتور، تخليها تمشي سيرتان ديستونس سون كونسوماسيون، ديغرادي دير فران موتور وتفريني في غادك. دونك هذه هي. دونك هنا كي نروحو ليكو سكور، دونك هنايا انا عندي 100%. دونك هنايا كون نوض اللوطو افيشي لي 100%، نورمالمون تافيشي 100%. دونك هذه الكاميرا افون راني دايرها نطفيها. دونك هنا راهم عندي كاع لي 5 ايطوال، 5 sur 5 sur 5 sur 6 كو سوا في لاكسيليراسيون، في اللوفي، في لونتيسيباسيون. دونك في لاكسيليراسيون هنايا دونك على حساب يعني الموتور شحال راني نمشي ولي فيتاس اللي نخدم بهم وكذا وكذا. لاكسيليراسيون تاعك كيفاش تكون دايره، اسكو تكون اغريسيف ولا موديري ولا ريدويت. دونك لوفي هنايا لوفي، دونك الجماعه اللي تكون عندهم كوندويت ميكست في لافيل وخارج لافيل، دونك هنايا تما راك تستعمل كاع لي فيتاس بروميير دوزيام حتى لسانكيام. دونك سكو في هنايا تطلع لكم 5. وعندنا لونتيسيباسيون هنايا، يعني كيفاش راك تتعامل مع لي زوبستاكل، يعني الفران موتور ديغرادي، كيفاش تطلع لي فيتاس، كيفاش تنقص لي فيتاس. دونك هنايا هنا نورمالمون تافيشي لي 100% كي نمشي بها. فوالا يعني ديماريت شويه. دونك هنايا تافيشي لك 100%. هادي بزاف هنا قالك اودي حنا ما تافيشيناش 100%، 60% ولا 40%. يعني هنايا الورده هادي تاع ليكو كوندويت، دونك هنايا ما تتعمرش كاع، غير في النص ولا ما با 40 60%. دونك هادي هنايا الانسان يراجع لا مانيير دو كوندويت تاعه بيان سور. ورانا دايرين عليها فيديو كيفاش تكون عندي اون بون ايكو كوندويت في لا فيديو اللي درنا فيه بريسك 20 مينوت، كاع لي زاستيس اللي تقدر تخليك باش تكون عندك اون ايكو كوندويت. ايكو كوندويت بيان سور ايكونوميك، وحتى ثاني ايكولوجيك بيان سور. على كل حال كي تكون ايكولوجيك بيان سور تكون ايكونوميك. هذه هي. دونك اللي يحب يروح يشوف ديتاي على هادو راني داير فيديو صافي بريسك ان نوم اللي درناه، يعاود يرجع له ويشوف لي زاستيس اللي كاين. فوالا دونك هذه يا جماعه انا حبيت نبارطاجي مع خوتي الريزومي تاع 10000 كيلومتر. نشوف انا شاك فوا نشوف شحال راني كونسومي. دونك تقريبا راني ماشي، دونك سي لا سيزيام فوا لا سي لا سيزيام فوا اللي عندي هذا لي ستاتيستيك 5.7 كيلومتر لتر في 100 كيلومتر. ابار خاطر اللي خرجت لي 5.9. كنت نمشي بزاف في لافيل في السيركلاسيون، ما كنتش نخرج بالطريق باللوطو بزاف برا، سي بور سا كنت نكونسومي بزاف. فوالا هذه يا جماعه. دونك كاش ما كاين خلوا لي كومونتير تاعكم في تحت في لا فيديو، ولا في ميم في الجروب تاعنا الجيريان رونو كليو كات تيم، ولا في لا باج فيسبوك دي زد كليو كات تيم، ونناقشوا هذه الامور مع بعض باش نستفادوا كاع منهم ونعاونوا بعضنا بعض. على كل حال بارك الله فيكم يا جماعه، واش نقول لكم تلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله وبحوله. وتحياتنا للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.